وعلى خوتي كما راكم تشوفوا هذه زريعة الكيف شريتها من عند الحانوت. شوف الوبرة اللي راهي فيها، هذه تمدها المقنين تاعك officiel يمرض لك، لازم تصفيها وتمدها المقنين تاعك. موضوع خفيف ظريف. السلام عليكم.